نصيحة ليك، لو كنت لسه مشتري جهاز جديد سواء كان استعمال أو استيراد، فمن الحاجات اللي انت لازم تكشف عليها الأول في الجهاز هي لوحة المفاتيح عشان تتأكد إن جميع الأزرار شغالة بشكل صحيح ومفيش فيها أي مشاكل. كل اللي هتعمله إنك هتكتب في السيرش على جوجل كيبورد تيست، بعد كده بتدخل على تاني نتيجة بحث بتظهر لك، هتفتح ليك صفحة فيها رسمة الكيبورد بالشكل ده، ودلوقتي تقدر تختبر جميع أزرار اللوحة بتاعتك بشكل بسيط، لأن الطريقة دي هتخليك تتأكد إن جميع الأزرار شغالة بشكل صحيح. لأنك لما بتيجي تضغط على أي زرار بيتغير لونه بشكل تلقائي للون الأبيض، وبالطريقة دي هتقدر تختبر لوحة المفاتيح كاملة بخطوات بسيطة وسهلة جدا. ودي كانت معلومة SH ليك النهاردة. تقدر تتابعنا على موقعنا الإلكتروني www.shshops.com أو على صفحتنا على الفيسبوك اللي بتضم أكتر من 1.5 مليون متابع عشان تستمتع بكل معلومة جديدة. SH دايما بتوعيك.